sabante ya Allah subhanahu wa ta'ala aku wolte jahannama ma kan ita moila hasisaha ita akuma kan moila ala kitito ita moila wo momo nyimal fi mastat anfusuhum mayeni sewo khalidun bidamar wal kon mayeni sewo men diate to katra wal kon wo mol men yalon ko ale man ko nya sabante abat la yahzunhum al-fazaw al-akbar atesun la mumeke kiyete lumba lume molbe ki jowo tele molbe silanding wolum to ka fatiyale buka silam وتتلقى الملائكة ملائكة الكيبندون ملائكة الكيبندون هذا يومكم الذي كنتم توعدون كافة بيلا ملومتي لوم كانينا لوم نانو بيلوم ولا مغول سيدا بي مبوتي لول تبي على ما كلام بي كلا صلى الله عليه وسلم فحديث أكو تقول نارا أكو أسلم دمانيا باكي أكو أسلم دمانيا كدمبا أكو تقول النار للمؤمن لكن يا موسى هو من لكن يا الله سبحانه وتعالى الدنيا يوم القيامة الكمال قد مسا فويكو جزء يا مؤمن تنبي لكن يا مو فقد أطفأ نورك لهبي إنورو ندم فالي جهنم سافي تنبي را إنورو من بي لمن نورو بسن نمورو ولا انتفع انت جنولا لكن يا مستبي اي تاسيلو كجهنم لون كلا كسافكو قد اطفأ نورك لهبي النور اللي انت ديما معروفه انت جنولا دي انا ما كلام بي يوم اطلق لهم نطوي السماء مسما مروندولا كامورو كسام مرمر كويك بسوا مرمر يامي كتاي السجل للكتب كسجل ملايكو ككتابور مولا بارو كتابور أكا مرمر يامي نمن واتو بانتا إكو تفسيركو ملايكو بدي كافا السجل ولا كا ملا بارو بكوتا أيا مرمر أيا لامبي وتملا دمرو بانتا إلى منجي بانتا إلى نيجي بانتا لتفارو بانتا ففي منتج الإسلام فكتا الله أدرم إلى بوكو يا كلوس يا سرم أطلع كونسي سامن بانكو نسام مرمرو نياما طيب سجل للكتب كما بدأنا أول خلق ألو كنا فوق الفلو دا نيامن دافع فلو المنية دا نيامن نعيده مثل لما ولا نيام مونين فمنا مونين فين تسافنا من بيسط ياسر الدنيا جنة يا ترى جنة إباتو لجنة يفن فامن نجي ولا بين فالا نيمة فن فامن نجي ياتو كوما جام أي كيك كوتي ني حرام ولم يكون تبوا يوم القيامة أن فاتر مولي الدنيا ني حرام ولم يكون تبوا الدنيا لاكرة أن فاتر مولي الدنيا تجام أنا من تنكلم بس نيمة سر جام نافلو أسرنيات سنياندي يبلوجي يبمول بالون لجي يوم القيامة سكين نفاتي بنيات لارنجان أكون تبوا بيكان أن فاتر مولي أنا ما تلاين تنكلم وعدنا علينا أطلقهم الله دولت من بنت برانت منصوبة إنا كنا فاعلين أنت منصوب كتاب كوك يا لالتدي يا فوكو ملاك بجي ميكا فاكو سجل أكا بارو اللي بوكو باتري بولو نمنا بارو بانتا واتمين أسيو بوكو مرموندون آيا كونفا يا فوق القرآن وكنو صاحب الموكلين توم الناجي رضي الله تعالى عنهم أجمعين فمو دندان أمو من نتجي من تونا القرآن وكنو زيد بن حارثة تونا نتجي زيد بن حارثة أتونا القرآن وكنو أطلق فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها أتونا رجيري مسول فلان كنو mo kilinto man naji naman ke maryam dammat maryam isa ba ma maryam o dammat to ta qur'an ko qur'an sunya batale amam mo jamal to sama kira mo balati han kila fo jamano bari qur'an manna ito manna qur'an ko sayyidina abubakar ali atilin qur'an ko re
aya nyimma fo je ala beti a fo je bara mato fo ana sifa jama ba zaid ibn harisa falamma qada zaid minha wataran zawajnaka zaid tonariye zaid ibn harisa atonariye na maryama fana tonar alquran ko سورة مريم كنا قالت لكم ولقد كتبنا في الزبور ألكم سفرك زبور كتابه كنا زبور مبكول التي من جالكم عليها جندي سيدنا داود كان من بعد الذكر فينكم كلا أن الأرض كن بانكم من جتين يرسل عبادي الصالحون مول باك كتالا من يالونكو كده مو نيمالتي أرجنا بانكو مول باك كتالا من كده مو نيمالتي مو نيمال لبتا أرجنا بانكو كتالا إن في هذا لك تطجن تو القرآن ولا كمانتو لبلاغا فتندر بجل كما بيجي مم فتندروتي مولما لقام عابدين مولي يمن يالو كده الله بطلاتي كده أرجع سلام ناس يو أتلاكو إن الأرض لسوء عبادي الصالحون أي عامة المؤمنين بعد إجلاء الكفار كما قال وعلى الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم أتلاكو أبمول كذا لبانكو جنا مول من يالونكو إذا كان يات أتلالا يبار نما فرنك أتلاكو أسي كذا لبانكو جنا هنكبي أبول نياما بتفسير لا فلوكو يكو أرجنا بانكو لتي بل على كل حال من ممكن دولتي ولا بلبن بانكو مرلا قلت لكم ما أرسلناك كوا ميكي إلا رحمة فنيمو للعالمين دافع البي ميكي فن كما فنيمو دافع البي هن من سنتا أمولي نيمة في دنيا جام أن الله كربي من منصوم أمولي نيمو تفرم كاتكو كلا جمانو صلى الله عليه وسلم من يالون إكرا كافر يوتي كلا جمانو إلى ينكروني مول ينكرو تكانينا من نكر نبي مدول جمان كافر يوتي وتكانينا موميك ين كمال كلا هرمو دون فنسلي كان رحمة للعالمين نمول ماتي دافعون بي من سنتا ومن سن كلا من نمول تدافعون بي قل محمد أبانك يافك إنما يوحى إلي كوحي الجن كان ولا محمد صلى الله كدالو جن كان أنما إلهكم قال ماريو من يكتك باتو تونياتو إله واحد ماري كلنا ولا الله سبحانه وتعالى فالأنتم مسلمون فالبك المسلمون تمام يا كلا صلى الله عليه وسلم أكو جبريل يقول إن الله يقول وما أرسلناك إلى آخره فلا أصابك من هذه الرحمة أكو جبريل كلا أكو جبريل يقول أنت لاكو أنت إنكو نيكي نيمولتي دافع مدبي فدي فرق نيمو أنت كلا ريال نيمو يدو سورة جيلبا فنيمو يفرق يدو سورة جيلبا قال نعم جبريل كايكو هذا فرق يدو سورة جيلبا إني كنت أخشى عاقبة الأمر نكسلنو جاني أطلع بكيلا إنسلن تمنى ولا من لبعض بكلمة تمارو تعرفنا إبليس لبعض جل إبليس لبعض نو جل أفلو ناجا فلو تنجمع ناجا على بنت تنجمع إنسلن توانيانو باكل بركبير أطلع يدكي من إن لبعض يار فأمنت بك إن لبعض يار تدلا لسناء أثنى الله علي جايرو كما أطلع نفو جاي بين آيتك أفنادي أكو ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين ما صاحبكم مجنون نالونكو أطلع باللبن بتين لله أبن تانكن لبن تجامل لبن تجا مو كان يفتح كان لما ريما جي كوي فاتل فلو كان أمريكا لبن تجان ولا إبليس كذا نادي له إبليس كل كتارا الله بقى منيا أدو أي أطلع برسانيات يبولي جمالا أبي ملاك كون حنا جنا مالهم برات أطلع برسانيات جمالا برات الله بقى منيا ده سأل الله بنتي أتفهم شو مرادي
at menti wala liman dina solo bariyat ha dina sodla isi bo asla kan ko to yatla soso yebu finti dino ko ni yatla soso ron ifinta dino ko non est ce fasiqoti khuruj an ta'atillah ifinta la boto bantala sile labon tiñata kat labon menti wala mo tandulati ning i labon at ifata bokoro jahannama damma na'udhu billah ako safar lako ثم اعلم إذن لو أن حياته كلا لبلو عليه السلام سنو كلا رحمة نمولم وماته رحمة على سايا فرمونتو ليني مالتي كما قال تعرف ما يفعل جميع أداء بنك جميع أكو حياتي خير لكم نبلو مالي خير لتي ومماتي خير لكم نسايا فرم مالي خير لتي قالوا سايبر كايكو هذا خيرنا في حياتك يمنا كايروتي نيجي بالوري فما خيرنا في مماتك من خيروتي لساياتو فقال كلا كويكو تعرض علي أعمالكم يكنب الله بارو لك يرندن نياكوتولي في كل عشية الاثنين تنلو تنلو رارو الله بارو كورندن نياكوتولي كاجي تنلو رارو والخميس أني أرام سلمو رارو فما كان من خير حمد الله نمن كرجي بار نيماتي أديات الله إن الله تندور الحمد لله من تلي بار نيماتك وما كان من شر من كرجي كوجا فرنتي أمانيا أستغفر الله لكم نكفر ينك الله بلو علي فاسيا فالي وكولا كلا جنب كفروا ينك أمان تلي نهنا بفاري هنا من تر الدنيا أبى كفروا ينك أمان تلي ينك لما يندم فإن تولوا بني كودي لمن يلا فقل أفوك آذنتكم مبال لندلا آذنتكم أعلمتكم ما أمرت به مبال لندلا فن ينيامر منا فإن تولوا ني كودي فقل أفوك آذنتكم نال لندندي على سواء كان يلا نال بي لندلي ممو تم من نمولا نمول بي لندلي bulba ni mara dinno woni kebar ngal be londi le kula yanki menna ani alam mende subhanahu wa ta'ala wa in adri bari malonde aqribun fabu sudar ne ba am ba'id fabu jam farinne ma tu adune ka nyina men la kare sam sudiyana al jamfo ma lumolon sa mo ne ka ko ka ta change ko wul fla kare banko wa mukumante molle ka fo faye kila namna wo sallallahu alaihi wasallam ya lon kila sallallahu alaihi wasallam abuka fem fo ilmul ghaiboto fani asla men faay kaya fo no kilab ko fo asla fo ya dal subhanahu wa ta'ala ako اقتربت الساعه وانشق القمر اقتربت الساعه اسكي ما تقصد يا كلا فانا كاف مولا السجات اللي بار مونتو ولا لونكار لم واتكار لم هاني كلا مفهوم موي مول كافو كلا كاسني بول فلا كلا مفهوم موي صلى الله عليه وسلم أمو فمومي إنه يعلم الجهر أتلا لكن أقول لن من القول فوق مولتو ويعلم ما تكتمون أي فن فرن لون الكمم مابو الكمم دمو أتلا كالون إنه يعلم الجهر من القول أي ما تجهرون به من الطعن في الإسلام الكاكم والمنفو كمسلميات يكبل مسلميات كاتنيا وتكذيب الآيات أنك أي الفن يندي أتلا كابي مويلي ويعلم ما تكتمون علي فهم اي اطلع فهم فلان لون الكم ما من الحسد حاسدياتو والعداوه ان يوجويا للرسول ان جويا لرسول الله كلا نماي وللمسلمين انا الكجويا من كمسلمون لك حاسديا فيجازيكم علي اطلع سال جو كول كندي نقيرا وقتميرا هنشوف دانو كيلين اسي جوالا addu'a han jaaje ke solem asla si jora nin ko nyimalem asabu yindi nin ko jawale mo yemen ke si jowo wala yarala wa in adri la'alla fitnatun lakum malum faran fanyin ko mali jarabilati bam ko matawu ila hin anin da mon ding kada fu wat ko ndun daga ayba jarabole mo nyin kolti men yalon ko
atlayi samana moli dunya jarabo le de ko to borolem men sabat nota kan ya tano isi jarabo isi examo pass men man sabat no kan watin ding ila hin watin ding bo kala jamam me fam ya je tata qala rabbi kilakum mari ahkum bil haqq kiti to nyala وربنا المستعان وربنا الرحمن مريم الرحمن منزول ولا ما أتلاتي المستعان أتلم دمار لاتي دمار لنا تفرم بلو على ما تصفون الكلام من قطعة الله سفر لكم إن لله كلا يا بنتي فانتر الله عليه الصلاة والسلام أكو إن لله 100 رحمة أكو أتلا نيمة كمه ولا بأتلا بلو فالعاقل ونيمو بي kiling awal samana dunia tam ko non ko do be abima bo akira ko no ko kiling ma samana dunia mol ke fan na fa wala la ko nemo le dunia nemo beti aman sa yawo ana fulu ajat ken yawo ako tomo be ko nema kiling won ka wal tan tan nyote batam ko don ko do abima bo akira amma bo jumali leji dakin ya modo admin ko nyimba la safallako fa al aqili Allah yaqtarra an yantahak al-mama akane marsa dunya kane marsa bitul al-umri isir janfo wa kane marsa de wa kasratu al-mali aw wa kasratu al-amwali la fulu lati ya faran kane marsa isir janfa fa ya merako bitul janna ba isir janfa fa ya merako altalla yatalkaru mulbi hanide si janfo do be jamanke moy khairote de ilaw si jampo iman ko nyimma keje iman alabato keje iman badiya chiko keje iman ko nyimma ka ko don o si jampo o mutere masi bolati inna ma num lahu li dadu isman fo la jun bos la fadro lu ngolu ku jaw kili sake isebe la faring ibi jatto be kendiaring isebe jamfaring jamare ko ale tuje war kam wala nakila ko khairukum من طال عمره وحسن عمله الكل مو خير ما من سيجام فتا أمرت لباروني نيارا بر وشركم من قصر عمله وساء عمله الكل مو جاو من فتا بيدي من سيسوتيات لبارو من نانيا أماري أمام بيتيا نانا مالي تنكوما وطو سيجام فونين وكسرت الأموال أننا فلو سيبولو وكانت نكو يا مركو fo altalla tuje wala kama kula mu wo be mu koto borol tede koto borol mu de wal aulad andi jamal be bulu jamal fatla kam to do ay kanu to do ame kanu yalon ka faali ngal tla man siadi modola to do ay kanu to do ame kanu man siadi modola atiya di molam na tilinta la man sayado annabi mol ning salihin la bitarlama sid la kili yawm al qiyamah man saketilinu al malik al adil النبي مولين صالحين لو ترى سيد لكن يوم القيامة من سكتلين له بنم من سكيه من جنكتا إمارين فرعون أن القارون أن هامان إنه اللي بترى الذكر لكن جهنم وكروده من سكيه جنكري من سكيه جنكري ولا من صور من كبلو مولا في ولا مولي من كفو يوم كما الدنيا بيرتام يكلين كسي كادم على بينين كلا ولا جمال حقه جمال حقه يبقى جمال حقه يبغى ورثة بكرة من حقه إذا كسي على دم ما كادمه إذا تلين نمول تما تلين كيتيولتو كم بيتلا بورو إذا لم منسك يودي نيافو إذا لم كموتيودي إذا كنت لمن دياتي نيم منفو ولا بكلا إذا سنا توانيا فل إيمان تلين يوم القيامة الملك الظالم الملك الظالم من سكي جنكرمو مع فرعون وهامان في جهنم أنا فرعون من هامان اللي بتردين كلاكلين برناتلين دا أنا مسلم النبي مولى مده ولاتنا ونافل الجماعة وبلاس باتيو وسي جامفو ودين جماعة وكان مرسى فياتنا كوسات كلا ده ألون كوسات هو بيكم أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه كرم الله وجهه أكو من وسع عليه دنياه فلم يعلم أنه قد يمكر به فهو مخدوع عن عقله أكو المؤمن يالونكو
ala yirwandir ke ila dunya ta dunya yirwandi soto femoto dingoto palasoto jatkendiato iman na nyin lonko dunya mu jamfati abe dabarle ke ila ite mari mu jamfa molti mu boro mole muyte ila kilo e jamfa baki makhdum an aqli ila kilo e jamfa ibrahim ibnu alham alla waliba monyim maba ako keway ko akay ko adirhamun fil manam ahabbu ilayka am dinarun fil yaqadha akay ko dirham killing sino kono ya dila yewale kanu bang fo dinar jama ya dila inyalama jumala fitamante yati faqala kayko dinar fil yaqza dinar killing ya din dal killing ya dinna inyalama wala fitamante ko faqala kayko kadabta يفن لأن الذي تحبه في الدنيا كأنك تحبه في المنام نيمن كان دنيا جان أمد يو كانوا سينو كان دنيا مسينو لساين بني فاتل مكوننا ها أيافونيا كأنك تحبه في المنام والذي لا تحبه في الآخرة كأنك لا تحبه في اليقظة لفت منا لاكر إمان لف منا لاكر أمد إمان لفالا إن يعلم دنيا لمو sino suwati bar lakiramu nyaayele suwalati wutumale atlabe joro kala ay wala fay ala kumo kuma ko to male kitabo nyim men mba karanta ga danta janne woto fongata ala ban soro do kono soro banne mbe sawunna suratul hajj hijo soro atele mo sora mo nim fulan nyawdi ka bondi fatihatul kitab kana fam betembo men to janting makki jeto la mo jita kila makkale fo aya woro do ngole man jije bari aya tanse le be aya bu tawro le be ani aya sey al talaqu bismillahir rahmanir rahim ya ayuhan nas altul mul makan ko le mo jamano barbi mol belemu altul mul wo taqu rabbakum al salam al mariya inna zalzalata as-sa'ati al-qiyamah samu أما كم زل شيء بان حركه كأمم الكلام سمع ما كانوا شيء عظيم هي كوبال مود أطلافهم كم منكوا عظيم أواتد الله كواتا من لا من زيادة بل أطلا كواتا الكلام سمع لورولد أكو شيء عظيم كوبالهم أموت أكو إن كيدا كنا عظيم هي مسؤول لدبروا أكو فرد واتد ويا كنت مسولت هني القرآن أطلق كوا من أمانسيا أطلق كوا من أمانسيا دي أكو أكما سما ما كم أكو عظيم أورت باك كل يوم بيجي كل يوم ورت ولا نافونيا ساعة ولا مو الكيما سامتي كم وات ولا مو أنا وات من لتي واتو من لون كلهم ولهم الكما سمو يوم ترون لما أدوا الكما سمو جلا بنالكم تذهل كل مرضعة أما أرضعت أكو سوسون دير لا موسو بيسي فيلي أسوسون دي فولا كنت فيلو كما جاكلو كما سلامو كما مول بيك جوتي تذهل كل مرضعة أما أرضعت ها إن زلزلة الساعة بنكو جرجرت زلزال إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها ولمبات نمبانكو جرجرتا مولو بيكو تفلتا مسوي فلاد ولا كمان سوسون أنينا لا يبرايتا تظل كل مرضعة أما أرضعت كمان سوسون أمالات دم أمانا فاهم من دوني وطلع كل ذات حمل حملها كل ما بيت كروسبو كل ما بيت كروسبو بانكو جرجرو دوما نيما كي دنيا جانيا وجي زلزالو دوما دين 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 أنا كفتا غامبيا جام دوما دين دين كارلو فما كجيجا دوما دين aman sembo soto wema wesla men ke molla saka ke damen to bankolo ka fara mol bongol ka jiduma
zilzalo amam beta de ala ma alen tagama ado mo do wandi sira lume وكذا كوبات وترى كل ذات حمل حملها فن نكون بلا بيكون نصيبه وترى الناس على كويس مولجي سكارى بسيرتي اما كدول من سيرتي وما هم بسكارى اما كسير لا دول من ندي ولكن عذاب الله شديد الله ينكروا اجوات باك الله كان ينكروا جوات له الله اكبر شيء مما في الدنيا الا بالاسم ابن عباس كو arjana fentege men duniya fonsi mulum foto da malika den to da malla ba ni ko jam banano woni arjana banano te kilinti mume ni ko jam pomo woni arjana pomo te kilinti mume te pomo men no wolta kilinti mume abu ism don to da ma ali a fanyele fon sa famuno dullah haklo la yarara bar arjana fen kilinti ge men ni jam fendo kira kilinti mana aynu ra'at ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر نانا مناجي تلنا مناموي أما ينكسون مكلنا منامي رفنا ولا بأرجناكو وتنينكو فمول بيجي بلانول بيجي نيما فما بيجي نيمو ونيمو ولين جنمو وتكلين آمين من الناس ألوك أبي مولتو من يجادل في الله منك نيو سبن ياروك أطلع لكوت يجادل الجدال المفاوضة عن سبيل المنازعة كما مفاوضة نيويا ولم كان نيو سبن نيويا والمقاتلة ألينكا كده نيويا ولا موت مجادلة بغير علم لن تيبولجي لن تيبول فتوى كمون نيو سبن يامن ويتبع ولم كافر ولدي ويتبع كل شيطان مريد أكنمرك الشيطان نمي الكلاب فنمو مروني فنم الله نيموما كتب عليه عليا أسفه أكن الشيطان أنه من تولاه كل ما الشيطان بنيو يا نوما فأنه يضله أسيما في الهندي ويهديه أسيكا نفلا كيسما إلى عذاب السعير كتب السعير دمباتو نعوذ بالله واعلم ان الكمال الادمي في العلوم الحقيقه وهي اربعه. حنا بدي نقول كمالو تونيان لوندو تكون انم. الاول فلو معرفه النفس يسيف الله جمال موتت وفي انفسكم فلا تبصرون فالبك الفنجي بيبا يكون ميرا علي اليورم المنكجي الحواس الخمسه يبوجي سيزو ميرا جورم بيبي سيزو كونو كلم بس كلنا سلوتا نمن فتا سلو كلومين وما إذا لفتان مم فتا سلو كلومين أما دو كوكي لا لفتان سلو كلومين بيجاسيات كوف كفو بيجي من كان يجوكي جسوا بيجي من كان يلو كوبي مرارا بيجي مم كنا وتي أبي سلو كل سلو أفن نفودي ينا كنا فنان كنا يا ترى ibe no la tarlaje no bani no mesamulu menuka ani nya menka femo mutaka biti na ya biti asna ke sentiment fundi kana no ba kon ka fundi ani dafo masul men ko do te fo ma fa zo fene de ha maida wala maida todi wala ka atabi ay nata nya kono nya ya biti ay maji mun ka tan sen gandende wala ka biti ay finti no ba kono ay na fundi ay ko soti Allahu akbar والثاني إسالك أمور معرفة النفس إذا فعلون ده ما يتعلق بها أنا من ده فعلون ده إذا فعلون ده كل مو يتجي مو من ينور لا إما ينفع لا مولوتي كادو كباجي لا كويت اللي إنتامن كونو يبتاملا إكبلوا منا أبي كونو إنك كسولك كذا إنك كسولك أنا والله واتي كسول بكونو ni fama kilo de fama fay sura ita bondi dula wodam ma kanyanta mo fere doyati ye fanda ko tem mo ko mo bebe wara nyama ana mo bebe wara nyama bu kan fam wara wallahi wasani ma'rifatullah isat Allah ta'ala man sakalanki وما يتعلق به المدن أصلا لغلا أصلا كلو نيادي كانوا منقصلا بصفاته
يبالنا من كل لا هو الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن هو بكل شيء عليم أكيموي أكيجي الله يسمع ويتكلم ويرى ومن كتب من كيفتين من كتب من كلين يبقى بيلون الله سبحانه كما صدر من ظلم الوجود له الوجود ولو السمع ولو الكلام يمن كتب بيسي ولا ما أطلع لهم أطلع كلام ولا نياما يا سبت النسون نمورو يسمع على إسناك مثل موتي والثالث معرفة الدنيا وما يتعلق بها الدنيا فرن لهم أنا ما بدن الدنيا لا الدنيا لا كل الدنيا كلون يادي الدنيا جل يادي لي يبكرنا يا لو من تام يولون يتاما يقولي ينا الدنيا جكو يو يا مسكوتو بعد نينتي مولي افوتولي كورتا يبوتا جيتا يا تمبل مسكيبا كلم فاري ولم يلا كول كانيا كول كان نيولا سي كون كاتي كاي مول كون كاتي نيامن واتي والله من سكي بال لا فلتي بال لون بالو جبابيرول كي جباب يبي كان البيتا يفرن سالو كفرن تلاجي بيتال والرابع ناني يوم معرفة الآخرة إيش الآخرة لهم الآخرة إيش هذا بالو نيادي بالآخرة لون نيادي يبولون كتابولتو اي ميم فويجي يسونغولا يالا كو ولي بيجي ارجنا بيجي كو يافو نيامي جهنم بيجي كونتي بو فرام بيجي سرات سولو بيجي يسي ولو جول جو بيجي ها مولا كو مبيرا يا سيندي تامbe mol bulu atalla dila أنا ما أطلع عندي ما. من قلنا إنه هذا ما دون الكمال ولا الكمال. ها. معرفة النفس. ومعرفة الله تعالى. ومعرفة الدنيا. ومعرفة الآخرة. هاكو. أطلعكم يا أيها الناس. أطلمولو. لا أسف لكم. فالعاقل الاجتهاد في الليل والنهار. حكيما إن ينتهي توسيتي سوتو أنتلو. وتزكية النفس يني فرنسياندي كيني سنياندي وقمع الإنكار فإنه جهاد أكبر أن كيني بالي أنا في النك ولا جهاد باتد كلا نقول مول برنا جهاد ولا يكون برنا جهاد ولا أكو ها برنا جهاد ولا جهاد الأكبر جهاد الأصغر برنا ولا بل جهاد الأكبر متى ولا سلا ولا مكراس وكونو كتني جهاد الأكبر نفتمنا يا فاولك وقمع الإنكار فإنه جهاد الأكبر إذ النفس من الأعداء الباطلة أكو نيو ولا مو يجاو كل وري موت نيو مبيبالا يجاو ولا مودي نيو مو يجاو ولا سي أكا ممبي فوي نيا بي كدرو يكون نو في الأخير أمارة بالسوء إلا ما رحم ربي فني أطلع نمرهم إن النفس لا أمارة بالسوء إلا ما رحم ربي يا أيها الناس أطلقت المول إن كنتم في ريب نال بكير كيرولتو ولا مو لنا بالياري نال بحث ولوت قال نال فتال بولا نال بكير كير لمولتو فإنا خلقناكم أنت اللي قال ده أنت من تراب كالبندي بانكوتو ثم من نطفة نارنا البندي من يفنانتو ثم من علقة نارنا البندي الكنترو فنانتو ثم من مضغة نارنا البندي سب كنتروتو مخلقة من بتمرين دانياتو وغير مخلقة أن من دانيا من تما ساجا بوتا من كل من تما أكبو لأنه بقينا لكم فسكوا ندير كاليه أن النورا كالجيرين دالا ونقر في الأرحام نسبت ندروكي ولو لنكا كورو ما نشاء من سبت ندرو دياتا نيجي نسفن سبت نيجي من سبت ندرو دياتا نيجي إلى فكي فموسو أو فكي جام فكي سدو فكي تما كنا كأبي إلى أجل مسمى كلاف واتكم واتم بتولاري نخرجكم مثل الفندق طفلا الدين ما ثم تبلغوا أشدكم ولكن أصلا في اللب ميوتموما اللب موتمو ولمو الله سمو واتوتي ومنكم من يتوفى دول بالتو الكفالة ومنكم من يرد إلى أرض العمر دول بيجي من كسا فتاسيو لبندولا ولمو كيبا دندولاتي
yo yalo atalla ko atile nda kam bondi banko mun koto kam bondi manioto manio nyi akana yele male na yele mata asnake yel control nakre loti di manio ya katara jeti tanane ama yele ma asna yele ma akil control tiltanane ko tanke yel control akko sa muso karo sa unta sai am karaf la karsaw suma min moto asnake yel control سب كنترول أصلك سب كنترول مخلقة وسب كنترول بيتم ولا جالس تيمة سوفل تفعليها يا سنو سوتو أيدا سمان أينيا تومو بري دولو من تيفرو تركي ما تريموا مطرة أسمارك بري من تيم فرو وتمو هذا ما ديونيا جا سمون تيفي كونينو adanya anyal tumuta dal tumuta numu tumuta tulol be tumuta bari man funti bake folo nim kono bota tembo ikaji wala nyam duma fa nyale ko fenyendi kun ko ba yala jam fo sendi mi do fulani taw ala kuya faramanta be 5 cm yo biti maji is kun ko sino kun ko murling bar ñun be no subanta bala teng bari man funti folo allahu akbar allah masud جل جلاله وعز كماله والله جل جلاله وعز كماله كلن كيا دا اكملت كلام منصور مو كتر ولا نياما فاي كمالي تمادو ادو منو كار ورول تمادو اسولو اكبلو كار ورول اكولو اكبلو اكبلو بركر ورول ولا بكبلو جماعه ماني كرسي فرم بكبلو كاري كورنتو وكبروا أجمع مكركرون دولدي بردول تافان كتا فكرتان نمفلا إمامنا مالك أتتاي سنجي فلا سرو أبا باكو نكو سنجي فلا إمامنا مالك إمامنا أطلع لا كينيا مول كينيا المنكلية يوني وبكذا أطلع كونسنا فين سبتن دي ولولا كون من دياتني ولولا كون فين سبتن دي من دياتني ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى كتاب فواتكم باتو من نمن تولاكو أن تكفنت الدنيا نابي وكونو جيل دياتاي لا بيتي من فنتو واتو سيلا أطلع كايكو خرج فنتي إساجي كاكمو جندي كتا دوما كاسمو لي راسانتو أبوك لفسكم الله من سيال كافورسي كافنتي كونو بمارا أمان لف كافنتي bayda to beda men je diata e duniyati aman la fi je kaboje kando je be kayandi abalo fe abe balu la je ba ka men do makke balu wala la adu ak hajo be ke je bari o duro babu ga kala muda atafa bu ko wolon wala ko la asna funti nyala men ali ala nyini nyame asi buloni singo kafu nyoma aya ke ko bala aya funtindi domandi ay funti fay finta ay boy akumbota men yama fo nyoma yama man la fala akumbota kata bot dandamen kan do tije sumata jam kay ni ata malo fe na bula futa men kono o suma ya kolen o kandi kolen akumbota bay kundi kida da kala sula so ni bata kunjulo ake min walla bama bata kunjulo aka domorol be so wolto ake min wolto aka domoro ke wolto imagine ni muso hargeta ko kuroje kote boylo dinni wala balu wala boylo mo dinni wala balu wala ake balu ba ma lelo wala ke balu wala ba ka bande mo kadiya likay la ya'lama ala ko sidol ftan di siyo dan dulato wala mo yeke baya foye nyina ikanyina ke ba ko do sangi tawro wala sangi tansey tan koronto sangi keme arzal al-umr siyo dan dulala motodi siyo ban dulala motodi woto amari kanyina le kana mutakula yekmo fagan say ni mutakata bay ko konta mo kalam ma fo nyafam utumo ya fa akanyina le kana mutakula لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة كسي بانكوجي أبي جاري أبي فاري مثل ما تبي بانكو بفاري بل فإذا أنزلنا عليها الماء نيجي جند بانكو نينكم اهتزت سجما منتا
ha wa rabat isa jajirita asfuru ay wulsanto yekta banko kan banko si wulsanto جعلنا من الماء كل شيء حي هن بانكو هان بانكو وانبتت من كل زوج بعيد اسفل دروكي فلم بيلا من بني ياري الله اكبر ابن مسعود رضي الله تعالى عنه اكو ان النطفه اذا وقعت في الرحم فاراد الله ان يخلق منها تنتشر في بشرة المرأة اكو نين رحمون ينكرو لنكاكو نين مانيو كداجي كلا مانيو كداجي lastaka atla la inda fuka ke moti ako si janjang manyo ke janjang muso bal fataw be ko ata kullu zufrin amori no be koto wa sha'ratin an tiyo be koto fatam kuzo 40 layla as-sultan ke je suma tanzil daman asna keloti fi ruhum ayna ulul ka asna kafu nyoma ha bala kulya wala muskorma saja fonora ay sol kama abalo silamfu men janjanta balur la beto wala kawke mo bes na kaf ñoma dinkra kilin alek ruhmo kon Allahu akbar jalla jalaluhu wa zakamalu kim ka ko ba men ya atalla lo wol kasom alamale docteur bal men ya lon ko ikany kuram bal jara ka mol fara wal ya lon ko lal be jeni faraje imam kulon goto atla fal no wala ngoti atla fal no wala wala ka tama goto mona femme njengita mo balo be ko kuntiyo be ko angori on la beto wona kafu nyoma wurule dwale ka samba oto ala wallahi akol ko la sumata ko no alaka asna kel kuntuoti sezal ko nyon dola faida ti mapna fu nyame atla ko zalika atla ko mangeten bi anna allah qala allah wade هو الحق أتلم توجاتي وأنه يحيي الموتى فكسافر البلوندي وأنه على كل شيء قدير كاتب منصود أم كل بينه لالتدي وأن الساعة قال كما سغفر من جتين آتية نافن نمود لا ريب فيها سكبان ترجل مومو سكتا الكيما سامتو والله حكيل تيلا يمي ميرالي يبدنا من دولي ina wato ibenu damen mo fani afo nyawonya ibenu damen jane ka wudu imoto do ido corona mo kodi yo tabla fa de manjele ibe fanjere jele ibe fanjere jele imado ta ibita je nyame sikaban tarje wala allah qalt la yab'asu fil qubur asmul be wulindi men be kaburo be wulindi la kaka nyama jaro fa ni nyame min je ka kan nyama kiso men jata kos niya fi aina falin ay kiti mo ay wuli ay lo ala be mol fal mol be wulla wala wan Allah ya batman fi qubur la mol wul men be kabulo ko ako men an-nas man modol be molto yujadilu ikamol be sawanyo ya halaka wa zalika al-mujadil bighayri ilmin lon taburuji amon yo sawanyo ala koto lon taburuji wala hudan kanda taburuji fa man kanda wala kitabun munir aman kitabu karan kitab meske nora kitabo di mesalo ni duk wala yi ni mu abu jahal talaka wal telinja من الناس من هو أبو جهل يجادل في الله حال كونه ذلك المجادل بغير علم لن تياكم أمان لنسو ولا هدى ولا كتاب منير أمان كندا أتكندا سرلا أدون كتاب فرنتابول من كتاب كوي دمت ثانية إطفي كما لا مندي ليضل عن سبيل الله فاسف مول في الاندي أطلع سيزون لو في الدنيا خزي دويا باي الدنيا ينكروا باي جر ونذيقوا يوم القيامة سان من القيامة سمو عذاب الحريق جنو ينكروا يالهم كلا من دم فانتوارو تامن سيرو فانتوارو تامن سيرو مكودان تنتي كما كون كونغولين دو يكما كونغولين دي فانتوارو موغا كولا من دي فانتوارو ثاني يطفي أبو جهل ما كتب مول كم جنكرين هنا بدي أعمل لك كيف أكيد ثاني يطفي ليضل عن سبيل الله لو في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق نعوذ بالله الله سبحانه وتعالى ذلك أكو من جتندي بما قدمت يداك يبرف له من تم مني ولو سابو
ويان كتب من باك يوم القيامة من وسابه ما قدمت يداك أما تمولك عليك من أتنبو كلا أكو ما قدمت يداك يقول من تم من ولا وسابه كوجاوتو فنيا فوتو كوجاو بيتو وأن الله قال لا ليس بظلام للعبيد ألك أمانك دافع مرتونيات المؤمن الله كافو سبحانه وتعالى حديث القدسي أكو يا ابن آدم إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا أنتو هذا ما ديمولو نجمولو يكون نام أكو إني حرمت الظلم على نفسي تونيرو نحرم ينفهم أنت بكا مو توني أنت على دل أنت أم فيهم بيدي نفيهم بيدا نفيهم بينو بري بكا ندافن كرين توني وجعلته بينكم محرما ناكل تما فنت ما حرامت فكا نيو توني دي men ye mol toñe ta mbe jora ni toñe rok dombe an toñe ro sifasia si moje al haqqo bagul ama toñe asla ko la tazalamu ya ibadi kan ñoo toñe de man kasara zulmuhu wa i'tida'uhu qaruba hilakuhu wa fana'uhu wa sharru an-nas man yansur al-zalum wa yaqtul al-mazlum ila boko ako man kasara zulmuhu ni mo man toñe ro siyata wa i'tida'uhu an jawya qaruba hilakuhu zal ko ila fa sutiasa ici bandal ila fa ikabe mol toñe la be mol jawya la ako qaruba hilakuhu wa fada'uhu ila fa bato sutiata ila bam sutiata wa sharru nas ak mol be jawma man yansuru zalum men ka toñe la to fo fasa wa yaqtul al mazlum momen yemen toñe akabula genje ikamo fasa men ye toñe roke yemen toñe kabula genje buka fasa kede toñama wala molbe jawma sharru nas ye toñade yano ko nyam toñade ye deyam adi sa fo ye deyam yela fam kudolti nimme manki nyara imadom ima toñado konti bote mo bar men kede nyara ya long ya ko be kisolong ye dey ima so na toña fala ala be nyinin kala munat ne man toña ay say tika mole fata me toñe roke gadi ma toña al fanya ma tandala شر الناس من ينصر الظلوم ويخذل المظلوم ظلم ما بيجاوب أصلاكو أكو سفر لاكو أكو إن العبيد ظلامون لأنفسهم مول مفلتون يلالتي فلتا يا بنيامين ما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون أنتم مول توني بر مول كيف أنتوني شر النحل يكون عبيد بأن يضعوا العبادة والطلب في غير موضعه ومنتي ولم يندكوا على بطل كاكب لا تبين لنا كلامي إذا فهم برتي من يمن بطل ها إذا عندنا كفنا من إيمان ينا دارنا يا له هرجو مو من ينا ودارنا موجود جمال كودي أصلاً ينكاول كلا مو ينكهارج ولا كلا مو ينكهارج نيكوراندا نسو بورولا سيسو بورولا يامي جاركن دابت لابول أصلاً سبب كيرو بوروتي أيامي bari nso har jawal la har jawal la don nabo واعلم ان جدال المنافق والمرائي والاهواء والبدع مذموم اكو سين لونكو ño saba ñor nafiko ño saba ñoya ani mo ke mo jed na la barola ani ni dia dum kelu ani bidan dum kewul kawol ñoo saba ñoo ay ni be kacale ni be ñoo sabal ten mu ten ñi dar ñi manda ako mazmum yow jale bakale na wala tumari jahilan fa tu'taba kana jahilo ñi saba ñoo ya iski jale moti kana okay jahilo tuje don ya fa ya manzo sinya gele ina ka ñi sabo ka tuje arasto Grigol la mo bado kafa ko Arasto Aristotelis rabul kafa Aristotelis Grigol kafa ko Arasto mo vale mo aliaso Aristo ha ako wa anhu bi isabati al-mantiq ya'zum al-qadr kumo men ikafo naka tonya le ma ikon to wara mo fe
ha ile kumo ka tonyale chodi aka wala bondi est-ce que mo bati وبالتواضع تكثر المحبه فما جيو ولكن كان دول سي اندي ني فانتو ورا مول كي كون فانتو ورا مول كا كونني مناتنا اكا فن ورا مولتي بني فما جي مولتي درو مول بيسي كانو بني فانتو ورا مول بيلي كي كون ان فانتو ورا مول كالون هاني ما فوي داتو بار مول كا كو جي فانتو ورا مول ابي ديام كاوتو ابي فو كاوتو ابي تاما نياتو ابي كو بيتو فانتو ورا كو فندي na mor bala jama jata fo bukalo ati fo bukalo foni fo bukalo ka mu fa do ramot bukalo alaman la bento alama ya ako bitawadu taktul mahabbatu wa bil hilmi taktul ansar sonaya alin wala ke de mala siandi ni sonaya hilmu ibuka koronto kula wal beka mundi kan to wasiya wa bil rifqi yustakhdamu al qulub ka sonaya comme ka sonaya ke ka domani no rifq wala mo sonaya te yusakhdamu al qulub wala ka sonno mo joyandi moy mo sonno mo songi la kula kara mo forcer kula kana jarinte ya mo kam wal wafa yadumu al ikhfa yadumu al ikhaw ako bil wafa timmandiro ka ko timmandi ya marol tiglay do timmandi ko timmandi yadumu al ikha bariya ka sabadi wala wala bariya sabadi hako ni kama ko moli bukate ila badiya ni mola badiya batiya ako bi sutqi yatimmu al-fadlu tonya fo wala fa samanti yatimandi نسأل الله تخلي عن الصفات القبيحة مبات لا دان سفر لاكو مبات لا دان لا أيام فتان دي جا كرمون من بكير أيام فتان دي ما ني بنتو أي بندي وتحلي بالملكات الحسنات الجميلة أي نيرندي جيكا داج كا نيمال من يالونكو ولي الكلان كيا آمين يا رب العالمين أكو من الناس أبن مولوتو من يعبد الله من دول كالتلابتو على حرف جنكو كاندي حرف معنى جيم كوكام يكالت لباتو جيم كوكام فإن أصابه خير من خير ياسدو ودينو كان مع النبي أسباب ما كان يسمى كان دي السوالا طبعا الاطمئنان في الدين أصابت دينو كان وإن أصابته فتنة ننجر بكياسدو جي انقلب على وجهه أثمرا ترون أثورا أنياكم أبدا كافر يمن خسر الدنيا والآخرة أبدا الدنيا لك ربي ذلك هو الخسران المبين ولا فلوتي بنوتي ما يرانك أبدا كنا ماري يعني ينكم منتي ينكم جيت روية أن الآية نزلت في عريب جيت عرب ولا كوي سنتو عربو عريب جمع عرب عربي جمع عربي عريب قدموا المدينة نتمدينة كلاكم كان أحدهم إذا صح بدنه إننا توبري بتا سيتيا بني دوبي جينا كورانتا أبلو أكورانتا ونرجع فرسه إذا صح بدنه ونابر فتو كندياتا ونرجع فرسه على سوء فني ديمورو مهرا سوريمو ولدت امرأته على مصطفى ولوتا ولدنا دينكو ولو وكسر مال ولا فلوس سياتا وما شئته أنا بيوم مسمول قال سافكم ما أصبت منذ دخلت في دين هذا إلا خيرا من فنسدو إن دينا تبرين دون تجي فخيرا دوني وخيرا دمال صغير واطمأن أصلا مو سبتاكا وإن كان الأمر بخلافه بني قوالي توي أمانك ونياما قال ما أصبت إلا شرا من فنسدو إن دينا تبرين دون تجي فما سيبوا دمال وانقلب أثمرات رون كان كافرياتو أنت بقى مول دول ساجي بدينارين يبقى دينارين بسلة بسنة بكوني ما بكرة نافلو بابو الأبصلا بوي علينا فواريا بابو يا كان دراء كافريا علينا فهم بابو وبتابو درون أصلا نمو يلمت إساجا أسيتا كافريا دو بيجي فنتابولو أبي دينارين فرام أبي أسلا جايرين أبي كل بيكيكام علينا بنا ديال لونكين درون ay badal ay fendos rason de mokono memmu waroti ay fendos rason de mokono memmu ka fanta mindi wala waroti yaro
yo woto ñu fulam be ke moy jarabo na fulte jarabo kada kan ne abbati ade wala dum kila ko dol bal ko men yalla fe mongol beti andi fo banna ya ni atla ko ni nga wolu foire andi den iskafriya dol ko foire da mal beti la wol fe ni nga banna ni iskafriya doni atla yeteke menti wala beti ateto afa alhamdulillah rabbil alamin yetu wakam do be na banna abakafriya asalo nya sotla ati kunyi ma fanan kan ati balafri إنما أوتيت على علم دليل الساومة يو قلت لكم ذلك هو الخسران المبين أكو يدعو أكبتروك من دون الله يتلا تنودو ما لا يضره من باتو ما أطورا ولا ما لا ينفعه أنا فن من تنفرنه ذلك هو الضلال البعيد ألك ولم في دوت من جنفرتوني على يدعو أكبتروك لمن ضره من تورو أقرب من نفعي ولا سجاد نفعي لبئس المولى أنت لكم بيسنيو في الجوياتا ولا بئس العشير تانيو الفرنجوياتا أدنيو زي جويات العشير الله أكبر إن الله تعالى يدخل الذين آمنوا أسمول دون من دانكنياتا وعملوا الصالحات يبارا نيماكي جنات أرجنوكونو تجري كبر من تحتها بنجان والدوم لنهار ضروري من تحتها الدوم لنهار ضروري إن الله تعالى يفعل ما يريد أطلق بار فنرا من دياتاي أطلق من دياتاي أقبل بار قبل لا فعل لما يريد واتو بنابن قالوا ينبغوا من كان يظن أكون مؤمن يامرا أن ينصره الله قتل من تعدي ماذا ولا مكلا صلى الله عليه وسلم يامر قتل من ذكلا ما كويلا في الدنيا دنيا والآخرة الآخرة فليمدل بسبب أكون السبرك في السبب ولا مجلودي إلى السماء كلا سما سانتو ثم ليقطع وكل يجلو كنت أكيد كم طبعا يفعل الناس يجيب يا كنت فلينظر يجيب هل يثبن كيده ما يغيظ فيتلو دبرو وسم باينو با من يدي بفانسو بندنو با ولن كلا ما كويتو تكفون لا ما كودي woto bi salo jambari wato en so be molbe akodan la men lo kan moy be wato en so jumolem bi ta motta ko take na samal so tara bade dula jama to wala na ntardeta dal hako bonda akida mo moy torata jaklo bondi ni wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh allahumma arhamna warham walidina warham bijadna وارحم إخواننا وارحم أخواتنا وارحم أقاربنا وارحم كل من أصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.